السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا اي نوفيل فيديو بيان سور داخله في السيري دي فيديو على لا فيسكاليتي. كنا شفنا في لا فيسكاليتي، شفنا الفيديو الاولى على التي في بيان سور، تقريبا واحد الساعه هضرنا غير على لا تي في. شفنا كومون كالكولي تي في دو، شفنا كيفاش نديروا لا ديفيرونس ما بين الريجيم ديزونكاسمون ريجيم دو ديبي، شفنا كومون ريغولاريزي لا سيسيون بيان سور دون ايموبيليزاسيون امورتيسابل. اليوم ان شاء الله يعني على حسب الطلب ديال لي زيتيديون في لي كومونتير لا بلوبار محتاجين ليير و لياس. دونك شفت انني غنبدا بلياس. في لياس في كو هاد لو شابيتر طويل شي شويه، دونك جو في ايسيي دو لو بارطاجي. غنديرو اون ايبيزود اليوم ان شاء الله، غنديرو البارتي الاولى. في هاد لا بارتي الاولى جو في ايسيي باش ندير لكم لو شون دابليكاسيون. هاد لو شون دابليكاسيون بيان سور اللي غنشوفوا فيه شكون هما لي بيرسون امبوزابل، يعني شكون هما الناس اللي خاضعين لياس، يعني اوبليغاتوارمون امبوزابل. شكون هما لي بيرسون امبوزابل بار اوبسيون، يعني ماشي مفروض عليهم ولكن ils peuvent opter، يقدروا يختاروا لياس. شكون لي بيرسون اكزونيري، ومن بعد لي بيرسون اور شون دو لياس. داكور. ومن بعد غنشوفوا لا تيريتورياليتي دو لياس، c'est-à-dire الناس اللي شنو التيريتوار ولا الناس اللي خاضعين لياس في واحد لو تيريتوار اللي هو بيان سور كنهضروا على لو تيريتوار ناسيونال. تري بيان. نبدا اول حاجه جو في كومونسي بار لي بيرسون اوبليغاتوارمون امبوزابل. شكون هما الناس اللي واجب عليهم، يعني ماشي باختيارهم وانما اوبليغاتوار خصهم يخضعوا للياس. دونك كاين دابور لي سوسيتي دو كابيتو. ملي كنقول سوسيتي دو كابيتو je parle de la SA, société anonyme, société en commandite par action, et la SARL, ou bien les SARL, société à responsabilité limitée. Donc, هادو sont obligatoirement imposables, يعني واجب عليهم يخضعوا للياس. كاين deuxièmement les établissements publics exerçant une activité industrielle, commerciale ou de service. Bien sûr, les établissements, bien qu'ils ont un caractère public, mais qui exercent une activité commerciale, industrielle ou de service, ils sont obligatoirement imposables. Quelles les autres personnes morales, les associations, les clubs, groupements, se livrant à des activités à but lucratif. Donc, هنا الشرط الأولاني هو خص يكون كيديروا des activités يعني qu'ils cherchent le bénéfice ou bien عندهم هدف ربحي. d'accord. ومن بعد كاين les sociétés agricoles اللي عندهم un chiffre d'affaires supérieur ou égal à 5 millions de dirhams. Donc هادو هما بصفة عامة les personnes اللي واجب عليهم obligatoire ما عندهمش اختيار doivent sont imposables à l'IS. maintenant نشوفوا les personnes اللي ماشي واجب عليهم ولكن يقدروا يختاروا l'IS. اللي شكون هما وكاينين باردون كاين les personnes exonérées. donc نبداو بلي personnes imposables par option, c'est-à-dire ils peuvent choisir l'IS. كاين les sociétés de personnes بحال la SNC, c'est la société en nom collectif. كاين la société en commandite simple et les sociétés en participation qui ne comprennent que des personnes physiques, يعني اللي تيكونوا فيهم غير اشخاص ذاتيين. des personnes physiques ملي كنقول personne physique العكس ديال personne morale. personne morale كتكون شخص معنوي بحال مثلا une entreprise. par contre ملي كنقول personne physique هو احمد، هو علي، هو لطيفه، هو donc des personnes. Concernant les personnes exonérées, on distingue deux catégories d'exonération. كاين l'exonération totale، ملي كنقول total يعني 100% معفيين، وكاين اللي كيكون عندهم إعفاء جزئي يعني 50%. شكون هما اللي عندهم إعفاء كلي 100%؟ كاين لي زاسوسياسيون ا بوت نون لوكراتيف، الجمعيات اللي ما عندهاش هدف ربحي، لي كوبيراتيف اللي شيفر دافير ديالها ما يفوتش 500,000 درهم، لي سوسيتي اللي مختصين في ليلفاج دو بيتاي. لان بيان سور دائما الا جيتو تشوفوا ان الضرائب عندها كتمشي مع واحد يعني واحد لا فيلوزوفي ايكونوميك ديال لو بيي. مثلا في المغرب عندنا كيشجعوا ليلفاج دو بيتاي ايتترا. دون سو كا ان لي سوسيتي اللي كيخدموا في ليلفاج دو بيتاي سون اكزونيري ا 100% et sans limite de temps. ومن بعد كاين لي سوسيتي اكسبورتاتريس. بيان سور كيما الفكره اللي قلت دابا ان الدوله كتشجع لي زونتربريز بور
يعني opter pour l'exportation. Donc اش كدير عارفه بان في الحاله ديال l'exportation تيكون des charges etc. et pour les encourager كتعطيهم pendant les 5 premiers exercices une exonération de 100%. يعني الخمس سنين الاولى ما تيخلصوش الياس. Très bien. D'abord غنشوفوا toujours في les personnes exonérées. ومن بعد نكملوا لي بيرسون اكزونيري. بيان سور كنا درنا اكزونيراسيون بارسيال دابا تاع توتال دابا غنشوفوا بارسيال ومن بعد غنشوفوا لي بيرسون اور شون دو ليس. دونك كونسيرنون لي بيرسون اكزونيري في ليكزونيراسيون بارسيال ديال 50% بيان سور هذه كتكون في 5 سنين الاولى لمن ديال لي زونتربريز مينيير كيخدموا في المناجم artisanales, les entreprises privées d'enseignement et de formation professionnelle. Toujours là pour encourager bien sûr le secteur de l'enseignement de la formation professionnelle. Chez école privée ou là, la création d'une école privée. Donc, on a une exonération partielle pendant les 5 premiers exercices. Ça veut dire qu'il y a 50% de l'IS. On met les sociétés installées dans la zone franche d'exportation, ils bénéficient d'un taux réduit de l'IS. Donc, à la حسب دائما تيكون هاد لو طو parfois كتكون 50%. المهم en général l'exemple اللي عندي انا هنا هو ديال 50%. هنا بالنسبه لي hors champ hors champ de l'IS كاين لي سوسيتي دي بيرسون اللي ما كيكون فيهم الا دي بيرسون فيزيك ما عدا الا اختاروا لي سوسيتي دو فات نو كومبرونو كو دي بيرسون فيزيك. عاوتاني لي سوسيتي اللي ما كيكونش عندهم واحد ان ايكري ديال لا سوسيتي واحد لو ستاتيو ولكن كاينه داكوغ هذيك كنسميوها سوسيتي دو فات الا كانوا فيها دي بيرسون فيزيك دونك هادو ils sont hors champ de l'IS. ومن بعد كاين لي سوسيتي ايموبيليير ترانسبارونت. شكون هما هاد لي سوسيتي ايموبيليير ترانسبارونت؟ هما واحد لي سوسيتي اللي لي زاسوسي ديالها كيختاروا انهم هما كيتحملوا الضريبه اون طون كو بيرسون. يعني في العوض ما غتحمل الضريبه لا سوسيتي ديالهم وغتخلص نياس. دونك هادو شكون اللي كيخلص كيتحملوها لي صال ماشي باردون ماشي لي صال لي زاسوسيي وكيخلصوا سكون ابل لامبو سور لو ريفوني اللي هي ليير. دونك بقى لي لو ديرني بوين في هذا الشون دابليكاسيون كاين لا تيريتورياليتي. يعني كنحدوا شكون هما الناس اللي خاضعين لياس. هنا كاين حالتين، كاين لي سوسيتي اللي عندهم سياج في المغرب ولا ما عندهمش ولكن ا كونديسيون كيل رياليز واحد المجموعه ديال لي زوبيراسيون واخا تكون اوكازيونيل داخل المغرب. يعني اي سوسيتي خارج المغرب ولا داخل المغرب كدير اون اكتيفيتي امبوزابل اون اكتيفيتي باردون اللي كتعطيها ان ريفونو بيان سور دي زوبيراسيون هي شفناها لوكراتيف ستاتير اي عمليه كديرها كتكون فيها لا ريشيرش دو بينيفيس. دونك هادو كيخلصوا خاضعين للياس. دونك بيان كو لو سياج ما كاينش في المغرب ولكن كدير اون اكتيفيتي ا بوت لوكراتيف في المغرب ميم ا تيتر اوكازيونيل يعني ولو ماشي دائم هادو خاضعين للياس. شوفوا الحاله الثانيه لي سوسيتي اللي ما كاينش لو سياج ديالهم في المغرب مي كي بيرسواف un revenu ou des produits, d'accord, من واحد les activités domiciliées ou bien exercées au Maroc. يعني des entreprises واخا ما يكونش عندهم لو سياج في المغرب هادو sont imposables على واش على les produits اللي كياخذوهم داخل المغرب. d'accord على هاد لي برودوي فوقاش كياخذوهم سواء انهم ils rendent service ou bien كيديروا l'exécution ديال مثلا عندهم دي سيكورسال في المغرب. دون سو كا هاد لي زونتربريز حتى هما كيخلصوا لياس. دونك هذا يعني تقريبا حاولت نريزومي لكم كاع لي زوبيراسيون اللي كيتعلقوا ب لو شون d'application de l'IS. Merci pour votre attention. N'oubliez pas d'aimer la vidéo, n'oubliez pas de partager avec vos collègues au maximum et de s'abonner à la chaîne. Inch'Allah, la prochaine vidéo, je vais vous expliquer la base imposable. Yani, شنو هما les revenus ou شنو هما
comment calculer l'IS, c'est-à-dire la base qui est imposable à l'IS.